السلام عليكم خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله راكم لاباس، راكم معايا. انا ça va الحمد لله خواتاتي. ان شاء الله راكم كاع غاية، عائلتكم وليداتكم كاع تكونوا لاباس ان شاء الله يا ربي. انا الحمد لله غيبت عليكم خواتاتي في هذه المدة، الله غالب كان عندي ظروف. الفيديو تاع اليوم خواتاتي ماشي كيما les vidéos اللي موالفين نديرهم، ماشي كيما الروتينات اللي موالفين نديروهم. موالفه نعطيكم في الروتينات تاعي طاقة ايجابية، نعطيكم نديرو روتينات في رحبه تاع ménage تاع خرجه تاع الحمد لله قدر الله ما شاء فعل. هنا خواتاتي كنت مهوده لدارنا، بعد ما جيت لداري نهار صرات واحد l'accident لخويا الصغير، ربي يشافيه ويعافيه يا ربي. من سمعت خواتاتي ولحقني الخبر وكاع من ذاك غدوه كي عرفت بلي غادي يدير l'opération هوت لدارنا نيشان. هذاك الفيديو غدوه من ذاك الصباح بعد ما دخلنا خواتاتي l'opération كما كنتم تشوفوا داروا له l'opération مسكين على كتفه، كان مقروض، داروا له l'opération وخرجناه من l'opération تاعو الحمد لله. كان غاية، كان مليح. ما نكذبش عليكم خواتاتي ذاك الخبر كي جاني وكيفاش ما عقلت، كيفاش هوت، كيفاش رفدت ولادي، كيفاش رفدت قشي، ما نكذبش عليكم راكم عارفين ظروف تاع المرض كيفاش تكوني بعيدة ويجيك هذاك الخبر. نقولوا الحمد لله. قلت لكم هنا خرج كان غاية عادي. وبعد خواتاتي دقيقة من ذاك غدوة خواتاتي كل شي تبدل. بعد ما كان غاية وكان لاباس عليه وكان يهدر وخرج غاية وكاع، غدوة من ذاك خواتاتي صار شوية مضاعفات بعد العملية اللي وصلته وين يدخل خواتاتي للكوما للإنعاش. الحمد لله يا ربي. شنو نقول لكم، ايامات بزاف صعبة، وكي قال لك ان شاء الله تكون هذه اخر المصائب يا رب العالمين. وهذا هو خواتاتي المؤمن مصاب واللي يبغيه ربي يتفكره. نقولوا الحمد لله على كل شيء، الحمد لله والحمد لله اللي ربي كي قال لك شاف فيه وشاف فينا حتى حنا وجاته طيحه ونوضه. سلامات قاعد بعد الشيء كاع اللي فات فيه، malgré مرض وفوت يامات صعبة، وحتى حنا فوتنا مع يامات صعبة. نقولوا الحمد لله على كل شيء، الحمد لله يا ربي. دروك برا خواتاتي وراه غاية وخرجناه وراه في الدار وكاع. هذه la vidéo خواتاتي راه عندها 20 يوم من اللي صورت معكم هذا الفيديو. قعدت في دارنا خواتاتي 20 يوم وانا مع خويا حتى لي شت خويا برا والحمد لله وقف على كرعي وراه غاية وكاع. عادة مونطيت معكم هذه la vidéo وانا في داري، وليت لداري عاد ندير لكم المونتاج تاع هذه la vidéo. كي قال لك ربي قدرها عليه الحمد لله يا ربي. هكا ولا اكثر. قلت لكم كان دار العملية عادي، مور العملية صاوله واحد المضاعفات اللي وصلوه وين يدخل الانعاش، وبالدويه كما قال لك بوقفتنا معاه وكما قال لك وربي هو الاول اللي كما قال لك وقفه على كرعيه وشافه وعافاه. وهنا خواتاتي كما كنت خبر فيكم، ماكم عارفين ما نخزن عليكم حتى حاجة، نبغي نشارك مع خواتاتي كل شيء، الحلوة والمرة كي قال لك. حاجة خواتاتي نوصيكم عليها، تهلاو في روحكم، تهلاو في صحتكم. وخواتاتي ما تنساوش كي قال لك، وقفوا مع رواحكم، malgré que ديري عند ال privé وتقولي غادي ندير l'opération بدراهمي وكاع، كون ما تكونيش واقفة اختي على روحك، وكون ما تكونيش كي قال لك، شغل تكوني تعرفي وتكوني هكا عند ال privé وضيعي. وما نكذبش عليك parce que رانا بدراهمنا خواتاتي بال privé وبدراهمك، وكي قال غير ربي شاف فيك، ما نكذبوش على روحنا، ما بقى privé، ما بقى دراهم، ما بقى حتى حاجة. الحمد لله ربي خويا ربي كي قال لك، خويا ربي شاف فيه وربي كان معاه، malgré درنا له في ال privé وبالدراهم وكاع. وكما قال لك نقدر نقول لكم ناقصين مسؤولية، نقدر نقول لكم، بزاف صوالح انا نحملهم هما الاولى المسؤولية. خاطش الشيء اللي صرا لخويا يكون من عندهم من بعد العملية اللي صرا له هذا المضاعفات. قلت لك هذه الهضرة كاع ما غادي كي قال لك فيها حتى فايده دروك، هو كاع الشيء الحمد لله انا خويا اللي ريح والحمد لله اللي وقف لي على كراعه. ونعاود نقول لكم عارفوا لما تحطوا كي قال لك، لما تحطوا اعماركم وتحطوا صحتكم بيد من، وخيروا مليح وشوفوا مليح وسقسوا مليح، ما تطيحوش على لسانكم، ما ديروش الغلطة اللي درناها حنا. وهنا خواتاتي وصلنا لنهاية الفيديو، طليت عليكم طله خفيفة. ان شاء الله تكونوا تدعوا كاع لخويا ان شاء الله في les commentaires، دعواتكم معنا. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر في روتين جديد. سلام.